السلام عليكم. على كل حال c'est la deuxième vidéo، la première vidéo على كل حال الحمد لله مشات ودرت على كل شوية حس و y a un compromis، mais الخدامين هنايا مازال لهم، حاب يقول مازال ما داوش الحقوق تاعهم كامله. ومعايا الاخ المسؤول على هذا. تفضل. السلام عليكم، انا نشكر بزاف le site هذا يوتيوب الياس ونتمنى له ان شاء الله النجاح parce que وقف معنا وبدينا دخلنا. على كل حال j'étais convoqué officiellement par monsieur ربراب وقعدنا وهضرنا وقصرنا، mais مازال ما لحقناش تسمى النتيجه. احنا باش يكون بلي في علم الناس برك بلي احنا ماناش نبزنسو هنايا ونحوسوا باش نولي des milliardaires، نحوسوا نديو حقنا برك. هذا ما كان الحق، هذا واش كان. ما كان الناس معنا اللي عنده 32 ans service راهم مرمي معنا، كان بنا الشهداء اللي راهم معنا هنا في الرصيف. رانا على كل حال انا قلنا في première vidéo بلي 5 شهور بلا salaire، رانا sans salaire. كاين الناس يلحقوا لل divorce مع نساهم وكاين الناس اللي ما عندوش خبزه باش يتعشى. حقره كبيره. حنا نشكروا، نعاود نقول نشكر بزاف اليوم هذا le site هذا يوتيوب الياس، نشكروا ونتمنوا ان شاء الله النجاح. على كل حال j'étais reçu par monsieur ربراب وعطانا un montant، c'est un montant اللي vraiment ما نقدرش نقولوا parce que مهزله. عطانا 25 مليون لواحد. يعني هذيك تولي في اطار القانون كدا يمدونا اكثر. 25 مليون ما يسوم، هذه يسمى راهو يتمسخر بينا، راهو يلعب بينا. Voilà، donc ما تفاهمناش على le montant هذا. حنا رانا هنايا وباش يعرفوا الناس اللي يجوزوا منا بلي ماناش نبزنسو، حنا نحوسوا على حقنا برك، هذا ما كان. رانا مرميين برا sans salaire. وانا نقول لك حاجه، انا العولمة هذه ما فهمتهاش، la mondialisation j'ai pas compris واش معناتها العولمة هذه. انا نفهم و la plupart تاع الناس يفهموا بلي العولمة هذه تدخل في اطار ما قانون داروه، ولكن هنا راهم ينحيو القليل ويعطيو المرفه. Enlever aux pauvres et donner aux riches، فهمت؟ يزيدوا السعيدة للبحر. هذه العولمه، ماشي هذه العولمه. وتحس باللي la première vidéo كانت une la première vidéo كانت bien sûr ça a bougé، ça a bougé. La première vidéo بوجات شوية الدعوه، عيط لنا وقصرنا معاه، ما تفهمناش على المبلغ هذاك ورانا مازلنا هنايا. رانا قاعدين نطالبوا في الحقوق تاعنا pacifiquement، رانا نطالبوا في الحقوق ان شاء الله. وان شاء الله انا جاب لي ربي ان شاء الله الناس هادو يسمعوا لنا، surtout la presse. La presse ما قاموش بالدور تاعهم. هذه on a pas de presse، على بالنا بها. Voilà، ما كاش la presse، ما كاش la presse، ما كاش. قلت الى الاحداث. كاين quelques-uns. احنا نقولوا الاحداث. Qui ont fait leur travail. Ils ont informé, ils ont fait leur travail. Pas comme il faut, parce que toujours est-il كاين اللي جاو عندنا، جاو شافونا، on a expliqué le problème, on l'a exposé كيما لازم الحال، mais يا للاسف l'article n'est pas sorti parce que يقول لك بلي le rédacteur en chef il s'est opposé, on a été contacté pour une publicité, donc c'est une question d'argent, c'est une question وحنا على بالكم de publicité وكذا، c'est-à-dire tout ça se fait au détriment des travailleurs, puisque انا l'éthique تاع un journaliste c'est d'informer. C'est ça l'éthique. Absolument. Et donc s'il n'informe pas, ولا il informe sur ce qu'il veut برك وخلاو الناس هكذايا، alors que c'est une rue où tout le monde passe par là، كي les ministres كي les كاع. صح، absolument هذه. نعم. Donc et nous sommes دوكا qu'on est délaissé par tout le monde، par tout le monde on est délaissé. وانت يعطيك الصحة parce que vous vous êtes arrêté، واحد ما عيط لك، vous vous êtes arrêté، غادك الحال et vous avez essayé quand même de sensibiliser certaines personnes. ونشكروا الناس كاع اللي شافوا la vidéo qui ont émis des réponses. اللي كتبوا، اللي بعثوا لي. يعطيهم الصحة، ils nous soutiennent et c'est très gentil. Déjà c'est un قول تقدر دومونديهم يزيدوا يديروا pression. يعطيهم الصحة parce que déjà c'est un soutien moral لينا. باش يديروا d'autres pressions. وماذا بينا هاد الناس هادو يكونتينيو d'écrire حتى aboutissement تاع la vidéo هذه لازم يزيدوا يكتبوا يعاودوا. نعطيك حاجة à titre d'information برك، حنا nous sommes ici en justice. انا le 2 نوقف، le 2 ان شاء الله نوقف في البارا. Ah oui. Bien sûr نوقف حنا في 7. على جال هاد على جال la banderole حطينا حقها. Alors que شوف، انا je défie n'importe qui هنا في بلادنا يقول لي un autre mot، نحيو هذه حقار، on le remplace par le mot اللي يعطينا هذا الانسان على انسان اللي خرجنا من شركة sans les salaires et باطل باطل، parce que حنايا on a un papier qui dit qu'on est maintenu sur site، maintien de l'activité، maintien des salaires. هذا خرجنا، la note elle existe بلي خرجنا le 6 octobre، depuis le 6، et c'est la deuxième tentative parce que خرجنا le 11 et 12 du mois de juin. خرجنا برا، عندنا المحضر تاع l'huissier وكلش. خرجنا، il a été remis en place par la SGP وكذا، رجعوه. Bon, on est rentré, il a attendu quelques temps. Vous êtes خرجنا, donc ça dure depuis le 6 octobre à ce jour, واحد personne n'a bougé. Très bien. Donc, bon, c'est des un geste, on va essayer de trouver un compromis, نسيو كيفاش. Mais نقول لك c'est toujours du mépris parce que كي تدخل عنده شغل مانيش عارف il nous semble qu'il veut diminuer الناس شغل مانيش عارف ما يخليش الناس à l'aise وكذا. Bon, il a proposé quelque chose. حنا on a dit que les portes restent ouvertes pour le dialogue وان شاء الله ربي يهديه. Deux mots pour finir cette vidéo. يا خويا ان شاء الله نتمنى لكم ان شاء الله النجاح انتوما ويعطيكم الصحه وتبارك الله فيكم، راكم تقوموا بعمل ممتاز جدا، تبارك الله فيكم. لا مزيان. هلا واش نقول لك.